ايه البتاعه دي؟ مش عارف، اخد شوف انت كده. لقيتيها فين دي؟ وايه اللي خلاكي تيجي عندي؟ ما تعليش صوتك يا زفت، اقعد. مش قاعد، بقول لك اقعد. اسمع كلام ابوك واقعد. انت محدش قادر عليك ولا ايه؟ اخر حاجه كنت اتوقعها منك، على قد ما انت قليل الادب ووسخ، بس ما كنتش اتوقع ان انت توصل لحاجه زي دي. والله العظيم يا حاج، انا كنت حاسه ان الود ده مش بعقله. يعني ايه مش بعقلي؟ عبيط. العبيط احسن. ايه هو انت لما تشرب الجرف ده بيخليك تسبح لربنا ولا تقرا قران؟ لما يخليك مش في وعي. على الاقل العبيط عند رب احسن من الاشكال اللي زيك الوسخه. كويس ان ربنا كشفك بدري علشان اخد بالي من فلوسي، علشان الحاجه دي بتخلي الايد طويله. ليك هسرقك؟ ايوه تسرقني. انت مستغرب ليه؟ انت متعرفش ان انت لو جيت في يوم من الايام ما لقيتش فلوس تجيب بيها القرف ده هتسرق؟ عمري ما اسرق. لا ده كلام فاضي، كان كله بيقول زيك كده. وانت عرفت منين؟ انا مشيت مع الوحش قبل الحلم وفاهم في الموضوع ده كويس، وكل اللي كنت ماشي معاهم بيشربوا، بس ما اتعلمتش منهم علشان انا راجل وعرفت اسيطر على نفسي. وعلى فكره انا مش زعلان منك على اللي انت عملته معايا، علشان اللي زيك ما يتخدش عليهم. انت زعلان من كلمه عبيط؟ لا ده العبيط احسن. انا ممكن اخد على العبيط وما اخدش على واحد بتاع مخدرات. البتاع ده تاني حقك عليا يا ماما. حق ايه وبتاع ايه؟ انا لازم اقول لابوك. لا لا حياه ربنا ما تقولي له، انا مش هعمل كده تاني. اها كل مره بتضحك عليا وبتقول لي مش هعمل كده تاني وبرجع لقيت بتعمل. على فكره اخر مره ليك دي بقى، وهقول لابوك المره الجايه. عارف يا بابا مين السبب في اللي انا فيه ده؟ مين؟ ماما. ايه؟